الله صار بخير ومع حلقة جديدة. اليوم رح نتعرف على الحيوانات الأليفة وحيوانات المزرعة، وكمان رح نتعرف على أصواتهم، ورح نبدأ بحيوانات الأليفة. قطة أو هرة، كلب، سلحفاة، ببغاء، سمكة، فأر، هامستر. وهلا رح نتعرف عن حيوانات المزرعة. دجاجة، صوص أو كتكوت، ديك، بقرة، ثور، عصفور، بطة، إوزة، حصان، حمار، خروف، ماعز، حمامة، نحلة. وهي خلصت حلقة اليوم، واستنونا بحلقات جديدة حتى نتعرف على باقي الحيوانات. دمتم بخير يا حلوين. باي.